عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يتبادر في ذهن الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026 عن متى ينتهي تاريخ إرسال استمارة داس 260 إلى مركز كاساسي بالولايات المتحدة الأمريكية. كما يعلم الجميع بأنه ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية ملزم على كل الفائزين إرسال استمارة أو فورم DS 260 إلى كاساسي بالولايات المتحدة، لأنه بدون هذه الاستمارة لا يمكن للفائزين إتمام إجراءاتهم رغم فوزهم. إذن إرسالها هو ضروري ومهم ومؤكد على كل الفائزين ما بعد الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية. وأكيد هناك تاريخ يبدأ فيه الفائزون بإرسال هذه الاستمارة أي استمارة الداس، وكذلك هناك أكيد تاريخ تنتهي فيه إرسال استمارة الداس إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وسوف نوضح لكم في البرنامج كل ما هو مطروح من طرفكم، لأنني سبق لي أنه وضحت بأن إرسال استمارة الداس يجب أن لا نتأخر بإرسالها بعد الفوز، رغم أنه هناك تاريخ قد نحسبه بأشهر ما بعد الفوز، أي ممكن للفائزين أن يرسلوا بعد أشهر من الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية. ولكن هذا الأمر لا ننصح به، أي يجب عندما يفوز الفائزون بالقرعة الأمريكية عليهم بإرسال استمارة الداس مبكرا لكي يتسنى لهم دراسة هذه الاستمارة عند الإرسال لدى كاساسي بالولايات المتحدة. هذا هو المطلوب منكم، والمعلوم بأن هذا الإجراء يظل استباقيا، ولازم عليكم أن لا تتأخروا ولا تتعطلوا في إرسال استمارة الداس 260 إلى مركز كاساسي. وهذا سوف يخدم مسار دراسة الاستمارة لدى كاساسي في وقت مبكر، وليس في صالح الفائزين أن يؤخروا أو يتأخروا في إرسال هذه الاستمارة أي استمارة الداس 260. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا ما على الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026، ونؤكد على الذين لا زالوا لم يرسلوا استمارة الداس 260، فعليكم إرسالها على الفور بدون تأخير وبدون تعطيل لكي تيسروا أموركم وإجراءات فوزكم، ولكي تمر أموركم بخير وسلام في أحسن الظروف والأحوال. إذن للإجابة عن التساؤلات المطروحة من طرفكم والتي تظل مهمة ويبحث عليها الفائزين، وهنا نؤكد أولا عن تاريخ بداية إرسال استمارة الداس 260 إلى الولايات المتحدة. يجب إرسال هذه الاستمارة في وقت مبكر ما بعد الفوز، وهذا لا بأس بعد أيام قليلة أو بعد أسابيع قليلة، هذا ليس بالمشكل، لأنه تاريخ إرسالها يظل ساري المفعول ما بعد الفوز لمدة طويلة أي لأشهر. ورغم هذا عليكم إرسالها في الأسابيع الأولى من الأفضل ومن المستحسن، لأنه الفوز أكيد هو لصالح كل من قدموا على القرعة العشوائية الأمريكية، ولكن هناك إجراء مهم استباقي لازم الاشتغال عليه، وهو إرسال هذه الاستمارة في وقت مبكر ما بعد الفوز بالقرعة العشوائية الأمريكية. ونؤكد بأن إرسال الداس هنا نبدأ
من شهر ماي، أي الشهر الذي تظهر فيه نتائج الفوز، وتظل يعني إرسال هذه الاستمارة يعني مسلسلا مستمرا لدى كل الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية. إذا بعدما وضحنا لكم تاريخ بداية إرسال استمارة الدائس أي في شهر ماي من السنة التي فزتم بها، نؤكد على نقطة مهمة يطرح فيها كذلك التساؤل، والمتعلقة بتاريخ نهاية إرسال استمارة الدائس 260. وهذا هو بيت القصيد، وسوف نوضح لكم كل نقاط المتعلق بتاريخ نهاية إرسال استمارة الدائس 260. إذا بالنسبة للتاريخ الذي تنتهي فيه إرسال هذه الاستمارة، يظل ساري الصلاحية والمفعول ما بعد الفوز، ويبدأ إرسال يعني هذه الاستمارة كما ذكرت لكم قبل قليل من شهر ماي، أي من التاريخ الذي ظهرت فيه النتائج. وهنا نؤكد بأن النتائج ظهرت في شهر ماي من سنة 2025، أي هذه السنة، ويظل مسترسلا ومستمرا إلى أن نصل إلى 30 من سبتمبر من العام المقبل أو العام القادم، أي من سنة 2026. إذا أنتم فزتم في شهر ماي من سنة 2025، تبدأ بإرسال هذه الاستمارة في هذه السنة أي في شهر ماي، ويظل الإرسال مستمرا، هذا للتأكيد لأشهر يعني مسترسلة مقبلة ما بعد ماي من سنة 2025 الحالية، إلى أن تنتهي أو ينتهي إرسال هذه الاستمارة بتاريخ سبتمبر من السنة المقبلة من سنة 2026. وأكيد هذا الشهر أي شهر سبتمبر تنتهي فيه تفاصيل إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2026 عامة، وكل يعني إجراءات القرعة الأمريكية على العموم تنتهي في شهر سبتمبر يعني من كل سنة. نؤكد بأن إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية تبدأ يعني المواعيد والمقابلات في شهر أكتوبر، ثم تستمر يعني المواعيد والمقابلات إلى أن نصل إلى نهاية إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية. وعندما نقول نهاية إجراءات القرعة الأمريكية نؤكد على المواعيد والمقابلات تقف في شهر سبتمبر من السنة التي تلي سنة 2025، أي في السنة المقبلة من شهر سبتمبر تنتهي إجراءات الدافي 26. هذا للمعلومة وللتأكيد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وأكيد عندما تنتهي إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية في شهر سبتمبر، هذا يعتبر انتهاء للسنة المالية بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا عليكم إرسال استمارة الدائس يعني في وقت مبكر من بداية تاريخ ماي من سنة 2025، وتستبق كما وضحنا لكم قبل قليل الأشهر يعني التي تنتهي فيها إرسال استمارة الدائس 260. أكيد جميعكم سوف ترسلوا هذه الاستمارة قبل انتهاء تاريخ إرسال الدائس 260 إلى مركز كسسي بالولايات المتحدة، لأنه وضحنا لكم انتهاء إرسال هذه الاستمارة هو في شهر سبتمبر من السنة المقبلة، والتي تنتهي فيها على العموم إجراءات القرعة العشوائية الأمريكية من استقبال مواعيد ومقابلات، وكذلك الإجراءات المتعلقة بالفائزين على العموم. أتمنى أن تكون هذه النقاط كذلك واضحة. للخلاصة وللتأكيد من جديد، يجب على كل الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026 ويعنيهم الأمر، يجب إرسال استمارة الدائس 260 بدون تأخير. هذا للتأكيد ولصالحكم، وتأخير إرسال الدائس 260 قد تكون له عواقب وخيمة على الفائزين الذين أرقام فوزهم أرقام صغيرة. لهذا يجب على الفائزين الذين هم لديهم كاش نمبر أو أرقام فوز صغيرة أن يشتغلوا على الإجراء الاستباقي قبل فوات الأوان. نؤكد على الفائزين الذين أرقامهم صغيرة، لازم
أن تستبقوا الأحداث، ولازم إرسال استمارة DS على السريع وعلى الفور، هذا للتأكيد. أما بالنسبة للذين هم أرقامهم كبيرة، فممكن أن تتأخروا بعض الشيء، هذا لن يشكل عليكم مشكلا بتاتا بتاتا. ولكن على العموم هنا نؤكد من جديد، ممكن لكم كذلك أن تقوموا بإرسال استمارة DS مبكرا، رغم أن الكاس نمبر أو رقم فوزكم هو رقم كبير. أتمنى أن تنظروا إلى هذه النقاط بعين الاعتبار وبالحسبان، وهذا لكي تتم إجراءاتكم مستقبلا بخير وسلام بدون مشكل وبدون عرقلة، لأن استمارة DS 260 تظل من بين الوثائق المهمة التي ممكن لها في حالة قام يعني الفائز بإرسالها مبكر أن تخدم يعني مصالحه. وممكن لبعض الفائزين الذين يستهينوا بها ولا يرسلها في وقت مبكر أنهم سوف يقعوا في المحظور، وسوف يؤخروا يعني تحديد يعني المواعيد والمقابلات التي تخصهم. وإرسال الدئاس مبكر قد يخلص إلى دراستها بشكل مبكر لدى مركز كسسي بالولايات المتحدة. المهم عليكم أن تهتموا بإرسال استمارة DS ما بعد الفوز، وهذا لصالحكم. وأكيد وضحنا لكم كل ما هو فيه طرح لتساؤلاتكم، وضحنا لكم تاريخ البداية لإرسال استمارة DS، ووضحنا لكم تاريخ نهاية إرسال استمارة DS، وقد اتضح لكم كل ما هو مهم كمعلومة واضحة. وعليكم الاشتغال على كل ما هو طرحناه لكم في القناة أو في البرنامج، لكي تتم إجراءاتكم إن شاء الله بخير وسلام وفي أحسن الظروف والأحوال. وفي حالة لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.